السلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيتكم وجبت لكم خبز الباي اللي يجي بنين بزاف والناس كاع تعرفوا، يعني وصفه قديمة بزاف تجي بنينه. نقول لكم ما تنساوش تخلونا لايك باش تطلع الفيديو تاعنا وتعم الفائدة على الجميع. هنا كيما راكم تشوفوا درت 4 حبات بيض، كاس تاع سكر، ونضربهم مليح. نخلطوا هذاك السكر مليح مع البيض حتى يذوب، رشه تاع الملح، كاس تاع الزيت، ونسكرفجولو حبيبه تاع القارص، يعني نسكرفجو نديرو مبشور الليمون ونحركو مليح. كملوا نضربو. هنا عندي كاس لوز مرحي ومحمص بالقشور تاعو، كاس خبز يعني يابس la chapelure، ونص كاس تاع سميد متوسط. عندي كيس تاع خميره كيميائية. المقادير راكو حتى نخليهم لكم في صندوق الوصف. ونخلط مليح حتى يتجانس. نحطو في السنيوه اللي كنت دهنتها ب la margarine او الزبدة. نهبط كاع هذاك الخليط ديالي. شوفوا كيفاش هو ثقيل شباب، اللون تاعو شباب، ونديرو يطيب على 180 درجه. هنا تشوفوا كيفاش طاب، كيفاش هذيك الحموريه تاعو، هذيك la dorure تاعو تهبل. كنت درت الشربات اللي هو 2 كيسان سكر ب4 كيسان ماء وملعقه تاع مزهر وطرف تاع قارص، يعني برج ليمون. شربت شتو كالشربت، ومن الفوق تزيين لكم الاختيار. انا كان قعد لي شوية تاع لوز مرحي اللي كنت رحيته ودرت به، زينت به. نتوما تحبوا لوز effilé، تحبوا حبه لوز، يعني واش عندكم زينوا به. كما قلت لكم الاختيار في التزيين، تقدروا حتى تخلوها هكاك. شوفوا القوام تاعها، شربت هذاك الشربات تاعها، شوفوا القوام جات شابه، شوفوا اللون تاعها جا شباب، والبنه بلا ما نحكي لكم جات بنينه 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 بزاف، يعني ما تنشبعش. نوريكم شوفوا كيفاش جات، خفت حتى نمسها. شوفوا هذاك الشربات كيفاش يسيح منها، وهي قد ما تخليها تبات تزيد تشرب هذاك الشربات وتولي بنينه اكثر. جات بنينه يعني تشهي. نتمنى يعني تشتركوا في القناة تاعي وتفعلوا الجرس يعني تخلوا لنا ال j'aime هذاك باش تطلع la vidéo. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة. الى وصفه اخرى ان شاء الله، مع السلامة.